مرة اخرى. شفتوا علاه السوق اليوم تاع السيارات ما عندوش، ما راهش منظم، ما راهش منظم. سيارة مشات يعاودوا لها ال compteur، ومن بعد تروح مثلا accident de véhicule، تديها لل tôlier، ال tôlier هذيك ما يديكلاريهاش. البلد الوحيد اللي تروح تجيب tôlier، تروح تجيب tôlier يحوس لك على le véhicule هذاك، الا c'est un tôlier مثلا نقولوا مع يعرف، وثانيا de confiance، ما تجيبش واحد يعرف هذاك مول ال véhicule، يدور هذاك على ال véhicule يشوف est-ce que بدلوا له هذه، بدلوا له هذه. تمشي بالهضره، تقول له est-ce que ما عنده la peinture، est-ce que ال pare-chocs عاود. هذا البلد الوحيد، البلد الوحيد. في البلدان الاخرى كاع ال VIN number يدخل ال système، تروح تعاود la peinture، تعاود لها الزيت، تعاود لها ال pare-chocs، تعاود لها la اي حاجة تعاود لها، يدخل باللي معاوده. حنايا تروح الانسان هذاك تسقسيه ويحلف، خرج من الجامع يحلف، يقول لك والله العظيم غير عندها غير هنايا وكلش عاود. donc كي ولينا مثلا رانا نقارنو بالهضره هايتو، هذا الانسان هذا ما لازمش يديوه للسجن. قال له روح للتبون يجيب لك سيارة تاع 100 مليون، عنده الحق، لانه يشوف ال market او يشوف باللي من المستحيل الواحد يشري طوموبيل، مستحيل. دير mathématiquement parlant، un véhicule تاع 500 مليون شكون يشريه؟ للاسف، للاسف الشديد الملاير اللي كاينه في الطريق، la drogue، la boisson، الفسق، les cabarets. إيه كي تلقى واحد كباري يروح يرمي 200 مليون في الرشقه، donc impossible البلد هذا يولي يحط دراهمو في la banque ولا هذاك الانسان، لان في الكباري ما تروحش ترمي سميتو. البلد الوحيد اللي يرمي دراهم، رمي دراهم في خطر هذه، في خطر هذه، 5 ملايين، 4 ملايين، 100 مليون، يروح الطوموبيل يجيب الدراهم يرميهم في الغنيات. donc الدراهم هذو ال blanchiment d'argent هذا كي تولي نتايا في les banques ولا تستعمل les cartes، خلاص هاد الحرفة هذه تروح. وموجود les cabarets، les cabarets، les cabarets. كي تقول نحكم الناس اللي يجيب un semi-remorque تاع الزيت، لو كان مثلا تاع حكمتو عنده registre commerce، يروح مثلا يدي دراهم يخرج من ال compte تاعو 400 مليون، لازم تخمم منين راحوا ال 400 مليون، وين راحوا؟ لان ما كاش مراقبة. يديهم شكاره من la cave تاعو، يروح يخلص الزيت، يجيب يدير مضاربة، ولا انت ما على بالك بوالو. انا normalement نقعد في البيرو تاعي نشوف les transactions، هذا كاع les registres commerce، هذا عنده tant في la banque، راحوا من هذا لهذا، تروح لل fournisseur هذاك واش شرا الزيت، OK très bien، خمم هذا شرا deux semi-remorques تاع الزيت، على بالي بيك. علاه نجي انا نحوس les garages، les locaux et tout، شكون اللي شرا شكون اللي ما شراش. درك نتايا فشلان وراك تبهدل في رئيس الجمهورية. كي يهدر الشعبي رئيس الجمهورية ما تديش للسجن، لأن هذاك اللي فوض كوزير راه فاشل، وزير المالية فاشل، وزير الصناعة فاشل، وزير التجارة فاشل، ما لقاوش الحل les problèmes تاع البلاد. كي تنقص نتايا تنقص ال liquide في ال marché، كي تنقص نتايا الكاش، كي تنقص الكاش ينقصوا الناس اللي يشريو la drogue، ينقصوا الناس اللي يديروا المضاربة، ينقصوا الناس اللي يديروا مثلا يشريو السلاح، ينقصوا بزاف الحوايج. انت تحكم هذيك تاع la devise. اليوم الناس يجيو من مالي، يجيو من النيجر، يطلبوا كاع في الطريق، بعد يروحوا يشريو l'euro هذاك et tout، يخرج l'euro هذاك. La devise هذيك تخرج وانت ما على بالك بوالو. دراهم خرجوا من الشعب ومن بعد يشري بهم l'euro، ما على بالك شكون جابهم من البلاد. هذوك الناس اللي يديروا les mendiants هذوك كاع، طفل صغير يروح يدير في العشيه، ما على بالكش وين ياكل، ما على بالكش واش ياكل. ومن بعد يجمع في اليوتيوب، تشوفوا جمع 6000 دولار. هاي يقول لك هذا جمعته من الجزائر. يشري الدولار هذاك يديه l'étranger، ولا هذاك الانسان اللي جابه يدي l'euro هذاك ويدو الدولار هذاك، ما استنفعت الدولة، ما استنفع أي واحد. هذاك الإنسان مسكين يجي في طريق جزائري يغاضو هذاك l'Africain، يعطي له دراهم، هاي اللي راحوا دراهم هذا تاعو. ومن بعد تستنزف نتايا la devise تاع بلادك. Au moins لو كان جبت سيارات ب la devise هذيك au moins تفرح الشعب. خافوا حنايا ما نقدروش نبدلو، sinon يكون عندنا مشكل. كيف دير لهم لهذوك الناس اللي يبيعوا la devise، دير لهم des kiosques، يولي عنده ال permis تاعو، يكون عنده la sécurité تاعو. كي يكون عنده كيوسك يكون عنده ال coffre et tout، ومن بعد يخدم مع la banque يدي دراهمو، وتكون des compagnies de sécurité، يكون des compagnies يترونسبورتيو دراهم، تخلق شحال من خدمه. و même temps le liquide تاعك على بالك وين راح. من هذاك الانسان يروح la banque، من la banque جبت اين كيفه، ما على باليش. عندك مليون دولار حطو، ما على باليش، لانه كاين في البلاد، كاين في الطريق. ندير des mécanismes كيفاه ندي un pourcentage باش الدولة تستفاد شوية، لأن كلش يجي من الدولة، من البترول. Les ministres، les députés، les gens اللي يخدموا في la mairie، les banques، كلش. لو كان كل واحد يجيب شوية دراهم لروحو، la banque هذيك لازم تخدم، ما توليش une institution دائما reliée على l'État. Donc الدولة كي تخدم الخدمة تاعها، الشعبي ما يهدرش، وكي يهدر يقولك حاجة peut-être عنده الحق. اليوم تقول مثلا من 2019 الى اليوم، تقول مثلا حبست l'importation، حبست منا، وانا نجي نشوف des semi-remorques معمرين بسويفت، معمرين بهادي، معمرين بهادي. صافي راكم تحشيو للشعب. كيف منا تقول حبسنا l'importation وتروح تلقى un concessionnaire وعنده طوموبيلات جدد، طوموبيل تاع 200 مليون تولي 900 مليون. هذاك السمسار هذاك راه يهضر لك لانه راه متضرر ثاني. اليوم نتايا مثلا انت لازم البديل، ما تروحش تتدخل. مثلا واحد بغى يبيع طوموبيل تاعو مليار، ما نقولكش انايا ما تبيعهاش بالمليار، en contrepartie ندير لك la concurrence. كيف ندير لك la concurrence؟ لازم تشوف ال produit هذاك ما يسواش مليار. S'il faut الدولة تدخل، تجيب، يكون عندها اسواق، يكون اسواق الدولة. بعد هذاك ال produit هذاك اللي ما يسواش، قال لك مثلا، قال لك باللي طوموبيل تاعو ولا صحابو ولا في السوق هذاك الاختراع ب 600 مليون، peut-être c'est vrai، بصح انا en contrepartie ندير لك des véhicules، hop نهبط لك السومه، طوموبيل تاعك 50 مليون ما تبيعهاش، لان نجيب حاجة شابه وجديده، parce que les véhicules تاع 3 ans تاع l'Europe احسن من les véhicules تاع 2020 23 في l'Algérie. L'entretien، la maintenance، لازم تخمم كاع هذو. Les véhicules اللي راهم يمشيو الان في l'Algérie، انا قلت لكم النص ولا اكثر من النص c'est la fourrière، ما لازمش يمشي في الطريق، لان الانسان متشبث في la 404 تاعو، متشبث في 504 تاعو، يمشيها حتى وين ما تقدرش تمشي. ومن بعد انا نقول لكم كيفاه الانسان هذاك يطلق طوموبيل هذا، يخلص les impôts عليها، يخلص ال kilométrage، او ال kilométrage كبير. ال problème c'est que كاين التحريف، كاين trafic، ال kilométrage هذا كينقصلو. donc اذا انت ما عندكش مثلا مراقبه، تعرف بلي véhicule كي يدخل من l'étranger او déjà عنده 50,000 ولا 60,000، بعد 3 ans après على بالك بلي شراه واحد 300,000، 3 ans après ça fait 6 ans تلقاه بلي ولا 50,000، لان ما كاش مراقبه، ما كاش même ال contrôle technique. تروح دير ال contrôle technique، ما كاش تنظيم. اليوم يدير لك هنايا لقيت 50,000، نكتب 50,000، تجي من بعد ما على باليش بلي انت كاع اللي جات، نكتب 100,000، ومن بعد من ذاك تولي 70,000. علاه؟ لان لقاو الحل كيفاه يدخلوا يعاودوا ومن بعد كي يدور هذاك ال compteur ما كاش مراقبه، ما كاش تنظيم، ما كان والو. donc كيفاه دير هكذا؟ الدولة تكون صارمه. كاين حلول حلول حلول: contrôle technique، la location de voitures، les concessionnaires، les ventes، la pièce. انت مثلا دير recensement كاع اللي يبيعوا la pièce، يخدموا la pièce. انا قلت لكم اليوم un véhicule ماشي كيما 20 سنه. ال véhicule اليوم كلشي électronique، la boîte à vitesses خلاص ما ولاتش كيما دوك دوك دوك، c'est des boutons. إيه، ال frein à main c'est un bouton. donc هذا انت اللي راك تخدم مثلا une technologie تاع ثمانينات، خلاص ما كاش ال frein à main، ما كاش، كلشي متبدل. الناس اللي مثلا راهي متخصصة في les compteurs هذاك القدم، اليوم كلشي بال digital، كلشي بالطابلات، كلشي tout. كي تقول نتايا la dernière vidéo اللي درتكم l'intégration، est-ce que نتايا مثلا راك واجد في l'intégration هذيك، العلم الجديد، كلش les tablettes، كلش ال bouton، كلش بالقفاله، وانت la technologie تاع بلادك مازال تاع عام تقيوس. في l'université راهم يديروا مثلا يقريو génie mécanique et tout، les pièces كبار هذوك et tout تاع عام تقيوس et tout، كلش هي كلش تبدل. وين قرينا مازال يديروا les pièces هذوك كبار تاع ال vilebrequin، تاع la boîte à vitesses تاع هاد. اليوم تسلا ما عندهاش aucune pièce، عندها موتور صغير في الروضه. كانت بكري واحد منا واحد منا، اليوم ربعة يمشيو les roues. ملي كانت ميكانيك ولات électronique. est-ce que الدولة الجزائرية اليوم تروح تشري مثلا des véhicules راهي واجدة باللي دير l'intégration avec العلم هذا اللي موجود، les turbines هذوك تخدم les turbines هذوك. donc انت تخمم باش دير une autre technologie. انت كاع les enseignants كاع قراو تاع عام تقيوس تاع سوناكوم. على هذا انت قبل ما ترمي حاجة للشعب لازم نوفر انا المناخ. نزيد لكم، داروا un cahier des charges تاع l'importation، من بعد قال لك نديرو تحفيز على les véhicules électriques و les véhicules hybrides. معليش، حاجة مليحه، رانا نشوفوا باش نتقدموا، باش نديروا المناخ، باش نحافظوا على الطبيعة et tout، très bien. l'Algérie كاين مناطق وين électricité يقطعوها 4 سوايع في النهار parce que la capacité ما كاش. الخيوط هذاك اللي جازو كاع على البلدان تقدم وتروح تزيد لهم une capacité جديدة تاع طوموبيلات تاع électrique. donc تقول لي مثلا يديرها في الدار، يديرها انت كبلد قبل ما نوضع هذا ال produit هذا للشعب نحطلو مثلا، نقول له ايليك وين نحطو مثلا، même si c'est un schéma، ولا تروح ديرها directement pratique. كي انت يشوف مثلا. راهي دير مثلا des stations électriques هذاك باش تشارجي les batteries تاعك. Donc لان ماشي فقط روح شري طوموبيل électrique خلاص روح مشي. Donc la capacité باش تشارجيها، est-ce que تشارجيها في الدار، est-ce que تشارجيها في الطريق. La circulation كاين les autoroutes وين يسمحوا les véhicules électriques يجوزو directement هكذا. علاه؟ كي تقعد في la circulation الطوموبيل تاعك شاعله، la batterie راهي تمشي، ممكن تقعد في الطريق، donc ما تقدرش تمشي. وحنا على بالنا la circulation في l'Algérie. Donc كي نهضر لكم هو tout un projet قبل ما دير un cahier des charges. لا نعاودها في فيديو واحد اخرى، نديرهم صغار هكذا باش الناس ما تقلقش.